بسم الله، السلام عليكم. كما قلت، نظن بلي اليوم كان meilleur match درنا هاد la saison، parce que هاد la semaine كامل نظن انه مدينا des efforts بزاف، que ce soit الاداره، staff technique ولا les joueurs. نظن انه بدنا بزاف les efforts. الحمد لله، اليوم كان وين شفنا كانت النتيجة اداء وربحنا، فزنا اداء ونتيجه. ان شاء الله الماتش الجاي هنا في عندنا Champions League، ان شاء الله ندخلوا كما اليوم، ان شاء الله نكونوا واجدين ان شاء الله. نظن انه باش كي تخمم هكذا باش تفوز بال championnat، نظن انه ما تخمم في حتى équipe واحدة اخرى، تشوف روحك. كما اليوم قلت لك، تبدلنا على les matchs اللي فاتوا، حسنا من الاداء تاعنا. حنا راح نكملوا ان شاء الله في هاد التحسن ان شاء الله، وان شاء الله نقدموا مستوى اكثر، ولما لا نقدروا نفوزوا بالبطولة باذن الله. والله غير كما قلت لك، الماتش تاع l'USMA c'était un choc pour nous. كما نقول لك، راجعنا حساباتنا هذه السمانه، تعاوننا كاع، que ce soit قلت لك الاداره، كاع هضرنا، تفاهمنا، خدمنا مع l'entraîneur، parce que رانا نطوروا semaine par semaine. ان شاء الله نكملوا هكذا ان شاء الله. ان شاء الله، bien sûr، la pelouse بزاف مليحة وستاد عاوننا، و en plus de ça les supporters ثاني اللي كانوا حاضرين نشكرهم بزاف بزاف parce que عاونونا. نظن انه مازال ما لحقت ال niveau اللي راني حابو. ممكن قدمت مستوى لا باس به هذه المقابله، لكن مازال خدمة حتى نشوف روحي مليح في كامل les matchs باش نقدر نقول لك نقدم في مستوى جيد. وما يخفالكش، لازم نعاود l'équipe هذه. الانسان des fois ما يقدرش يخمم غير على روحه. ان شاء الله نقدر نعاونهم بالشيء اللي عندي، وان شاء الله نكونوا groupe واحد ونقدموا المزيد ليك. والله غير هذه مباراة كما نقولوا تاع Champions League، مباراة وحدها. الخصم نعرفوه بلي منافس قوي. ان شاء الله كما قلت لك نبريباريو كما يلزم، وان شاء الله في استادنا مع les supporters تاعنا، ان شاء الله نقدموا مستوى مليح، وان شاء الله parce que في استادنا نلعبوا، ان شاء الله لازم علينا نديروا résultat مليح ان شاء الله، surtout premier match. هذا يعطينا بزاف confiance، وان شاء الله نبداو بها، نبداو ب victoire ان شاء الله في premier match Champions League ان شاء الله.